صحيح؟ يلا خلينا نسمع. بس اخاف اقول انا شاعر راح يقول هذا ايش قد مغرور تباهى او ايش قد مغرور. بس خلينا نقول من حق الشاعر ان يفخر بنفسه. طبعا. حينما يهدد مثلا. حلو. اقول انا شاعر، شوف باوع، شوف زين، ماكو شيء انسان عادي ومو عجيب، بس اذا جرحك خفي ومالك علاج، بس كلامه وشعري يرهم لك طبيب. اشتعل مثل الجقار اصفر وماد، لو سمعت احد صرخ هل من مجيب، وادري لي يورثني دوم يذمني حيل، لكن اسطر راسي لو عني اغيب. انا مو مثل الجقاره بشكل عام، انا بس المنطقة اللي بيها اللهيب. انا شمعة وشعري لهبه ودرب اليل، واللي يسهر دوم ياخذني صحيب، بس حساف الليل من يخلص وذوب، كلها تنظر لي على اني غريب. اني اشعاري بنات مدللات، رضعتهن من صدر فكري حليب. حلو. واني حالف استر بنياتي دوم، وما افرط بيهن بوقت العصيب، ومن كثر ما على البنات اني اخاف ما ازوجهن اذا جاه النصيب. وما تعداني على باقي البنات، ما تعداني على باقي البنات، وافهمش اقصد اذا كنت لبيب. افشل انجح، اصعد انزل، ابقى موت، مو مهم، بس المهم ابقى اديب. المهم بداخلي تزهر اسود، يعني ما اجفل اذا لاقاني ذيب، وما يهمني اللي يظن بشعر سوء، انا واثق شعر صائب لا يخيب، واللي بشعاره وكلامي يستهين، خل مثل هاي الابوذيه يجيب. ظلم صدق علي حالك الليل، ظلم صدق علي حالك الليل، وظلم صدق علي حالك الليل، او ظلم صدق علي حالك الليل نهاري، وتيهت وين القديه. الله. حلو، احسنت. احسنت يا عمر على هذه.